وبركاته. اليوم معنا فيديو جديد بلعبة Roblox Poppy Playtime، سلسلة جديدة كالعادة، سلسلة أبو كلب. وانا مخرج. لا أنت مالك علاقة. عارفة منتج رح ترسم القطعة. يا كلب، ايش عندك كذاب؟ شباب الناس تنمر. تعالوا المكان 4 أشخاص فاضي، بدنا نروح ندخل. لا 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 لا، تعال تعال تعالوا ادخلوا، ما في حدا بده يدخل معنا متأكد. قول يا رب يا رب العالمين، الله الله. المهم ايه، هي سلسلة جديدة اسمها Poppy Playtime. مو سلسلة، هي بس هي الحلقة. لا أنا أصور عليها أكثر من حلقة. وبدنا ننزل chapter. هي أنا بدي أحلم أم اللعبة. دخلت في chapter 2 عندكم، في chapter، هي لعبة واحدة، هي game واحد. yes yes، إيه بس أحلم أمها. داخلين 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 يا فازلين، بلشنا. السلام. هلا أتوقع أنا منظور الشخص الأول. okay صار 0، بلشنا. اصبر بلش، انا اخذت باب. لا طيب. أنا أتوقع لكم منظور الشخص الأول. انتوا ثلاثكم بتصوروا بقناتكم؟ ايه انا واحد ما بصور. يا حرام. ايش يا دا؟ المهم ما راح اعمل اعلان عن قنواتكم. سمعت؟ انا ما عندي روابط قنواتكم. لا حاعطيك، لا تخاف. انت اساسا كيف تحدث الواتس؟ لا تضحك. خلاص راح احدثك ان شاء الله. شو هالكتابة؟ كرمال كل شي فهم. يا جماعة سنة لا ادخل. وانا كمان. انا لا خلصته. ايش تعمل بقى انت؟ ايه طبعا. حبيب زازا. حمادة اطلق من دوننا، ناس بتستنانا. هي ويني؟ ها ما بتقدر تستعمل ضوء، ما تقدر تستعمل ضوء. زين هاي كيفك؟ اخذ من الباب الثاني، انا خايف، ما بدي ادخل، ما بدي ادخل، ما بدي ادخل. انا اخر واحد بدها تزيل الكتابة، اخر واحد يزيل الكتابة هو انا، لان عم نصور ولك مشان المتابعين. والله يعني في لقيت كثير اغلط فيها، انا مزلبه من قبل، بكل صراحة مزلبه من قبل. انا ما العب انا فيها تكتيكات. اخيرا اصلا بس من دوني. انا كيف لا بلش؟ استنى هلا من هلا. okay هلا يا شباب لا تنسوا تحطوا like واشتراك لانه عندنا مشتركين قالوا 3، كانوا كنا 35 صرنا. yep مثل ما قلت. خلصوني الكتابة. مفهوم النسي. اكيد حدا منهم رح يترجم لكم، بس بدهم يبلشوا من دوني. في مفتاح هون. رأيت password ما بعرف. ما بشوفك. اخذ كثير شغلات. واخيرا جيت. جيت؟ جيت بالكهفي. يا جماعة أنا آخذ غرضين غريبين. طيب. عجيبين. تعال. أخذت مفتاح. وردة؟ يمكن. ما بعرف. الوردة ما بنعرف فايدتها، أنا ما أخذتها من قبل. أنا تعال. لك سكرته بوش الباب. تعال حمادة نفسك. تعال افتح هذا الباب، من هذا الباب. لك أنا ضعت. أيوة. شباب أنا ضعت. أنت كثير غريب. أنت بس هذيك. تعال. هذا الباب. كيفكم يا باشا؟ مو هذا الباب. أصلا تفتح هذا الباب. هذا كيفكم؟ ça va؟ إيه إيه أنا خبير فيه. طب كنت ما ينفتح. أنا بفتح، أنا بفتح، أنا معي بزور الشخص الأول. أصلا تعال تفتح هذا. أنا مو هذا، تاني تاني تاني. يا بغ هلكت سبارة يا زلمة. okay الزلمة. فتحته. هذا هو، هذا هو. يا جماعة أنا الحين مع speed runner. wow في هدية، هاي بلكي كانت Blox Fruit. تعالوا تعالوا. مصاصة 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 مصاصة. أنا كمان طلعت مصاصة. ثلاث مصاصات. تعالوا نفتح هذا الباب. locked. وينكم؟ زين تعال حمادة. ما هون حمادة؟ وينكم؟ لا وين نحن؟ وين؟ زين اختفى. تعالوا والله جينا. أوس وينك؟ شباب لك حمادة ادخلوا جوا هون. كيف؟ هذا شو ده؟ what the what the شباب ادخلوا كما الله فتحت لكم طريق نازل له. هلا ايش بدنا نسوي؟ ما نطوت نطوت. هون في كود شباب، 2 7 1 2. ولا الصوت. شباب تعالوا. ايش. 7 1 2. حبيبي خلينا. لا انا طب. 7 1 2. انا طب. 2 7 1. نحن طبينا. انا فهمت غلط. وينك زين؟ انا زين. كل ما حمادة افتح لي الباب. ها؟ كيف مفتوح؟ لا انا عندي lag. خبص. نقلك تشوف كيف ما بقدر امشي. لا انا حمادة انت بالك هون، ما في حدا هون. حمادة انت فوق. ملقلق ملقلق lag lag. okay هلا نحن ايش؟ نحن لا مو انت هذيك المرة كنت انت ال puppy. تداوس. يعني هلا انت لا تفهمني غلط وتقول انه انا كلب puppy تعال شوف 7 واحد. هلا 1 و2. هلا 2. يا شباب تركيز مو طبيعي. يلا يلا يلا. بس لا بتخوف. خايف ناكل strike. اخذنا الايد، اخذنا الايد، اخذنا الايد. اول ايد، الايد الزرقاء. ضغطت L2. انا؟ ايه هي ضغطت هيك ايد، بس حاليا انا ما عندي. ما انا اللي عندي ايد. هذا لا تعالوا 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 شوفوا ده الطريق. الطريق. هذا الطريق. لحظة. هذا هو هاجي. فهمت تحديث الكريسماس ايش فيه. هاجي. بدي اضربه. حمادة؟ نعم. لازم نجمع هون شغلات. استنوا استنوا قدام اوسك، خذ اوسك. ابلع ابلع حمادة، تعال شوي هلا. دقيقة. ابلع، تعال اضرب بوبي بوشه. okay. يعني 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 ابلع يا ابن اللذينة. بوبي متحملنا بالزور. دمه 2. هذا الدم هذا ما بعرف ايش. القى شيء، انا رايح افتح. اتوقع لا لا ادخل. حفظ الاحمر. خذها خذها. فوق الكهرباء. طفيتها. هي وردة طلعت. ايش هو؟ بابا اختفى. هنيك هنيك. بابا اختفى؟ مفتاح. بابا اختفى. لا هذا هو ما كان مبين علي. فتحت، لا جبت مفتاح. هذا مصدر يا زلمة. يا جماعة ادخلوا على ال power. وين؟ الطاقة. رح اقول لكم شغلة، رح اقول لكم شغلة انا استكشفتها بالزور. تعالوا لك ايدي. اجت. حمادة. نعم. تعال شباب بدي اقول لكم شغلة، اذا في شغلة حواليها ازرق يعني هي بتزغل مش اللون ازرق. اذا شغلة حواليها لون اخضر مش بتزغل لون اخضر. هي ليش ما blur ولا شوي؟ هي لون اصفر. اوه اوه في هون. شباب انتوا ما بتعرفوا كيف تساووا، كل مرة اللي ما بتعرفوا. شباب شلت لك ايدك. انا؟ شباب مو انت. تعالوا ساعدوني. يا زلمة ما بفهم ايش بصير. بوبي لسه ما اختفى، بوبي لسه ما اختفى. ابلع ابلع يا بوبي، ابلع ابلع. اسهل اختار الوصلة النص بالاحمر اظن. ايه صح مثل ما قلت. مين معه الحمراء؟ الايد؟ ايه. هلا ما فتحناه يا اخي، ما بتحفظ. حمادة نحتاجك، نحتاجك. ليش؟ نحتاج نفتح بقوتنا نحن الثلاثي. نحن الثلاثي المرح. حمادة انت وينك؟ انا جاي. تعال. فيك تركضوا، فيكم تركضوا في زل اللقد. ايش هو؟ مثلث. مثلث يا زلمة. مثلث مطول. هذا هذا هون هون هون. لك تعال هون استنى ايدك الزلقة يا. لا صحيح انا بدي النص. ليش؟ حسب اعمالنا. ايه يلا. انت الاكبر حمادة. إيه بعرف. شباب تعرفوا عم بسوي هلا انا؟ لا كل هوا. حالف حوالي انسى. هيك خليها بالنص. ايوه اضغط. ايه التو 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 التو. ابلع ابي. استنوا بقى شو انا ورا شوي. شباب ما تضغط. ايه يا زلمة طحطح. هلا اضغط. زبطت واخيرا حمادة استكشفت. الثلاثي المرح لا يقهر. okay هلا بابي اختفى. هلا بابي اكيد اختفى. اكيد. حلقات اللعب. بعرف لعبة مرعبة قال. هون في لون. اختفى جد اختفى. لا يا ربي مستحيل. حمادة حمادة تعال جيب كل شيء مصاصات والعاب عنده عشان يعني ما يزعل علينا. جماعة وين بنروح هلا؟ اظن هون. الكتاب. لازم انا حطيت. تعالوا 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 الشباب. بوبي بوبي بوبي، هوكي هوكي واكي هوكي واكي. شو هوكي؟ كان هون بالباب. كذاب. قول والله. تعال حمادة تعال. انا ما بعرف اي طريقة يا زلمة، انا داخل في الحيط. اصلا مصيبة. هذا انا باخذ. حمادة نحن هون. okay تعال. حلو. الجود الجود. هون كان بوبي. ايه هون كان هون. اذا حدا فتح الباب اكلنا هوا. زين. طح طح. مان. قدامي بوبي. هوكي ووكي قصدي اسمه هوكي ووكي. شفته؟ حمادة شفته؟ لا مقطع قصدك تشوفه غصب عنك. اي اي يا الله يا جماعة شفتوه؟ هلا انتوا هي انا ما شفته شباب، انتوا كيف شفتوه؟ بين مبين. شباب. هلا هي مخانشكم، زمقوا هدول، زمقوا هدول اللي هنيك. اي هنيك الملونات. يعني انا خزمنا الزلقة، اخذت الزلقة. انا اخذت الخضرة. انا اخذت شفتها. اخذت السفلة. وين الحمراء يعني؟ شباب اكلنا هوا، انا يعني خايف شوي. لازم- قال لك الصوت ابو كلب. اخذتها؟ okay. لا كلمة اوبن اخذتها ببساطة. شباب شفتوا هذاك الباب المطفي كان لك كرمال كل شيء اثبتوا. هي اخر وحدة انا اصلي ناخذ. اجا بابي، اجا بابي. هذاك ايش هذاك الشيء اللي كان جاي من هون؟ اختبئوا. خبى حمادة. خايف يجي بابي. ايش هاد؟ ليه الحمرا اخذناها؟ الايد الحمراء، الايد الحمراء، الايد الحمراء. okay R2. استنى استنى، خلوني انا افتح الباب. احتاج تركيز تام. عم بسد، عم بسد بكل قوتي. يلا سدوا سدوا شباب، سدوا شباب. اهربوا، run. يمكن خزي هاجي واجي. ايش هي؟ تذكرت هاي المخايف. انا ما لعبان اللعبة، حفظان اللعبة من اليوتيوب طبعا. هاي مرحلة ما موجودة باليوتيوب يا نص. موجودة بس ما في حدا، كل عم يسحب عليها. يا جماعة بعرف ليش. لازم زين كيف طلع؟ سهل، في طريق من هون. ايه شفته. شباب كتير صعب اللعبة، كتير صعبة اللعبة يا اخي. اكلنا هوا. شباب اكلنا هوا. سووا حركات، سووا حركات، تعلموا من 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 المختلف. يا زلمة طح طح. خايف خايف. عاملين اول وحدة، سووا تاني وحدة. اوبس. ايه كويس. استنى وصل هلا هي. هلا تلاقي هوجي واجي. انا عند البوابة اللي بيجي من عادة منها هي. اوس هون الناس تحط ليش ما لزقت؟ هي كانت انك تلف هديك وبتحط هيك، ما اقل هي الكلمة. ما تزبط هلا. ما بعرف اطلع هون. هون بعرف. بعدها انت لا تطلع، روح تسنانا يا خوي. ولا هوا. بس يعني شي خايف منه يجي هلا. أنا كلوزة كلوزة. run run. يا اخي. حتى من جنبي، حتى من جنبي شباب، يحكم كل شيء. لا شباب هون في تعليق حفظان هاي شباب ضلوا تحت، ضلوا تحت، ضلوا تحت. حمادة لا تجي فوق، لا تقطع حتجيب ايد. اللي بده يصير بس تحت يتفلس، لان هاي المرحلة تحتاج على ميكانيكي. يا جماعة لكن بوجي واجي عدى جنبي، عدى جنبي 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 بالضبط. نسيت أقول. انا الحمد لله ما وقفت، الحمد لله ما وقفت. يا زلمة فظاعة، بدها تركيز مو طبيعي. بدها تركيز مو طبيعي. شباب انا متكتك. والله خلصنا. انا عم بشتغل يا زلمة، هي اصلا سلعة عندي في العالم. كيف عم تسوي؟ Bluetooth mode. اللي بده يطلع بس يتفلت، ما بيساوي شغلة ثانية، يعني هي شغل ميكانيكي مثلي. ميكانيكي. تسعة شغلي. شباب لا تمشوا، لانكم اذا نطيتوا. بعرف. بس اذا طبيت من الدفاع الف بدك تموت. تعال بس لا بس لا بس لا تنط. مرة لقيته مرة نط. استنى جيتك. مطولين. دقيقة. لا حمادة حمادة ممكن تفتح لي طريق؟ حمادة حمادة ايش صار؟ ايش عم بصير؟ حمادة قسم انا ما الأرض. كل هذا الطعم شباب ما هي السخفنة. تموت كنت خسر كنت سبيتكم. حمادة لا تخليك ولا تسوي. شباب ايش صاير؟ لك كرمال كل شيء صيري. حمادة هاي الحمراء. اكيد الكل كاله اوس. السبب منو؟ من خيرك؟ دقيقة. وصلت وصلت حمادة تعال. حمادة تعال تعال وراي وراي تعال. ليش انت جيت اصلا؟ كنت خلصت الشغل ابطل منك. حمادة وقف وقف ثواني، خليني هلا انا اسويها. حمادة تعال وراي تعال. هلا انزل انزل من الدرج. لا تنط مثل المجنون لاني اذا نطيت رح تخسر، وانا ما بدي اياك تخسر، بتنزل على اليوتيوب. هي بعرف يا زلمة، تركيز زائد 1000 يا bro. هي اسم اللعبة Poppy Playtime، بس موجودة ب Roblox، فيها رح تصل علينا اللعب فيها. تعالوا نلحقهم. ساعدني، ما فينا ادخل، بدكم ما فينا ادخل، بدي ادخل بدي ادخل. ولك لا تطلع علي، لا تطلع علي، ليش انا بطلع علي؟ لا تخبيهم صح، بس ليش بتطلع علي؟ كرمال كل شيء. ليش بيطلع علي؟ فوق ابوه بيطلع علي. عندي فكرة ابو كلب. لا ما صارت الفكرة ابو كلب. افتح هاي البوابة. وينك؟ ما بشوفك يا زلمة. واخيرا خلونا ادخل، بدي ادخل جوات الالعاب. ليش هيك؟ بس بدي افتح هاي البوابة واهرب لان المشكلة مو مهرب. Play to هيك يعني اعطيني اتركوا الامر اللي علي حفظها Poppy Playtime، واتذكر اني رح يطلع Huggy Wuggy هون. اتذكر لان هيك كونوا هون اهبط الاستعداد. هون؟ كونوا هون هون هون. بدي افتح هذا الباب لاني انا بعرف ايش. اهربوا مباشرة من دون ما تفكروا فيني. هون؟ استنى، هي انا اصلي نفتح الباب. خلينا باقي. لا مسكنا، مسكنا ابن الذين، مسكنا، مسكني. يا اللعبة النتلة. فيني ارجع؟ هون انا متي. هلا انا فيني ارجع؟ لا. طيب المهم هذا كان الفيديو طبعا اليوم، لانه متى خلاص ما عاد فيني اعمل شيء. والسلام السلام الكرام.